هنبدأ المسابقة، واللي هيطلع له حاجة وحشة ما يزعلش، لأن احنا بنهزر وبنلعب مع بعض. يا رب أكسب، يا رب أكسب، يا رب يطلع لي حاجة كويسة. الله، بطيخ، أنا بحب البطيخ قوي. ايه ده، فلفل، أنا ما بحبش الشطة. الله، مصاصة، بحبها. وبعدين سيمبا مسك الغابة وعمال يعمل فيها تحديات للأطفال. ايه ده، في ايه؟ انت واقف بتكلم نفسك، هو حصل ايه؟ وباصص فوق على ايه؟ هو انت مش شايف سيمبا عمال يعمل تحديات للأطفال وكل الناس في الغابة بتحبه؟ شايف، بس احنا مش عند سيمبا، طلعه من دماغك يا صاحبي. سيمبا ملك الغابة، ملك الغابة على نفسه، مش كفاية واخد الناس اللي معانا؟ بقول لك ايه، انا جايلي خطة حلوة. معايا ولا مش معايا؟ عشان تبدأ حيوانات الغابة تكلمنا وتحبنا. انا معاك، بس انت عايز تعمل ايه؟ قولي هتعمل ايه في سيمبا؟ عشان سيمبا ده مش سهل، لازم تبقى عارف انت هتعمل ايه. خلي بالك، لو خطتك فشلت سيمبا مش هيقعدنا في الغابة ثانية واحدة. لا ما تقلقش، اصلي ابن سيمبا زعلان منه عشان ابوه ما بيدخلهوش المسابقات، وابوه قال له انت لسه صغير، هنسخن ابنه عليه. ملك يا اسدون، انت لسه زعلان من بابا سيمبا؟ مش بابا سيمبا قالك لما تكبر هياخدك معاه المسابقات؟ زعلان ليه بقى يا اسدون من سيمبا؟ انا زعلان من سيمبا عشان كل الحيوانات في الغابة بتفضل تقولي انت ازاي ابن الملك سيمبا ومش بيجيبك المسابقات. ايه ده يا اسدون، انا بحسبك روحت مع الملك سيمبا تتفرج على المسابقة. يلا تعالى نروح انا وانت. خديه يا لوسي معاكي، وانا هعمل شوية حاجات في البيت وهحصلكم، وخلي بالكم على بعض. يلا الحق المسابقة في مرة طويلة، ان شاء الله انا اللي اكسب. اما الحق كمان المسابقة، زمان دوري جه زي زيكو، عايز اجري بسرعة علشان الحقها. يلا هوبا. ايه ده، هو كله راح المسابقة؟ انا كمان لازم اروح يا اصحابي قبل ما المسابقة تفوتني، وان شاء الله انا اللي هكسب. دلوقتي احنا هنلعب المسابقة، بس مفيش حد يزعل من التاني او يتضايق من ان شاء الله. ايه ده، شامبو، يلا اهو الواحد يستحمى بيه. ايه ده، الله، بطاطس وكاتشب. ايه ده، طماطم. ياه، ابن الملك سيمبا، اقعد القعدة دي، انا لو مكانك اسيب له الغابة وامشي. صح، زي ما قال الجوكر، انا لو مكانك اسيب له الغابة كلها بحالها وامشي، وخلي بقى حيوانات الغابة تنفعه. تعال معانا انا والجوكر وتعيش معانا. صح، انا زعلان من سيمبا، فهسمع كلامك انت والجوكر واعيش معاكو، وهطلع معاكو برا الغابة، وخلي الحيوانات هي اللي تكون عياله. برافو عليك يا اسدون. يا ترى اسدون فين؟ انا قلبت عليه الغابة ومش لاقياه، يكوتش مع سيمبا؟ يمكن سيمبا لقاه زعلان، خده معاه المسابقة، هروح ابص عليه. ايه ده، انا سمعت صوت الجوكر وجيكا وهم عايزين ياخدوا ابن الملك سيمبا، انا لازم اروح اقول للملك سيمبا. انت متأكدة يا لوليتا من اللي انت بتقولي ده؟ وهم فين دلوقتي؟ تعالى يا ملك سيمبا انا هوديك. يلا يا جيكا، قبل ما الملك سيمبا يخلص المسابقة ويجي. وانت يلا انت كمان يا اسدون عشان ماشيين. انا خلصت يا جوكر، يلا بينا قبل ما الملك سيمبا يخلص المسابقه ويشوفنا. يلا يا اسدون. انا زعلان ان انا هسيب الغابه واسيب صحابي، بس كل ده بسبب بابا. معلش معلش. شهده، الملك سيمبا جاي هناك اهو. صح،
هنعمل ايه دلوقتي يا جيكا؟ ده الملك سيمبا جاي علينا. هو انت يا جوكر، انت وصاحبك عايزين تاخدوا ابني اسدون وتغربوه من الغابة؟ رعنا النبي ملك سيمبا. لا انا مش هرحمكم، عشان انتوا كنتوا عايزين تاخدوا ابني سدوه من الغابة وبتسلطوا علي حيوانات الغابة. انك عندك يا سيمبا، والنبي رعنا والنبي. لا مش هرحمكم، احسن تستاهلوا عشان ما تحرموا تعملوا كده تاني. يستاهلوا علشان يبقوا يسلطوا اسدون على باباه، هما مش قد ملك الغابة سيمبا. يستاهلوا، هو على طول الجوكر هو وصاحبه عمل لنا مشاكل. هما اصلا كانوا بيكرهوا الملك سيمبا وبيغيروا منه، وكده كده على طول عامل لنا مشاكل في الغابة. احسن يستاهلوا، زي ما قالت لوسي، هما بيغيروا من الملك سيمبا عشان كل الناس، عشان كل الحيوانات بتحبه في الغابة. الملك سيمبا اصلا هيطردهم من الغابة ومش هيخليهم يقعدوا فيها. لولا ما انا ما خدت بالي وسمعتها، وكان زمان